باهي, je me présente ساعة من الأول, رندا زروق, élève ingénieur spécialité mécatronique في l'ESI شرقية 2. باهي, désolée, مريضة شوية, معناها صوتي, معناها كان ما سمعتوش حاجة قولوا لي تو نعاود نعلي صوتي. باهي, نبداو ال formation تاعنا اليوم على ال Prezi, ال logiciel هذا باش نتعرفوا عليه اليوم. باهي, Prezi, شكون سمع عليه قبل؟ قبل ما يحط سي عادل في ال باهي. امورنا مريقله, فهمتني. باهي, باش نقرب لكم الصورة. شكون خدم قبل على ال PowerPoint؟ كلنا. اي باهي, هذه كيما ال PowerPoint اما version متحسنة، plus active و dynamique. ال Prezi, l'idée نتاعهم, معناها ال sigle نتاعهم هي ideas matter. هما الفكرة نتاعهم يؤمنوا اللي les idées نتاعكم انتوما كل هي اهم حاجة في الدنيا هذه. هذاك علاش لازمنا احنا نعطيوها valeur، لازمنا نعطيوها قيمه، ولازمنا نحاولوا نصوروها ونوصلوها بطريقة مزيانه برشا باش تكون مؤثرة اكثر في الناس، تعطي مفعول اكثر و elle attire les autres، مش تبدا فادد، معناها تفرج على ال PowerPoint كله كتيبة برا عادي هكا حتى يجيك النوم. لا، هذه تخليك هكا فايق. من الحاجات اللي تضيفهم Prezi هي ال partage نتاع l'idée facile. كيفاش؟ puisque هو محطوط sur internet، انت تنجم تبارتاجيه لاي واحد à travers les réseaux هذوما كيما الفيسبوك وتويتر و LinkedIn. زاد تنجم تاخذ ال lien هذاك تبارتاجيه par mail، par Google هكاك. الحاجة الاخرى اللي نجم يعملها هي donner de valeur, des dimensions à l'idée. L'idée تولي تخرج من ال 2D نتاعها، تولي كانها 3D، كانها حيه هكا تتحرك انت معاها. كل ما تعمل zoom كل ما تزيد انت تغوص اكثر في التصويره. الحاجة الاخرى اللي تعملها هي dépasser les limites géographiques. علاش؟ هي l'idée نتاع ال cloud computing. معرفش عندكم idée على ال cloud computing ايش معناها ولا؟ ال cloud بال anglais معناها سحاب. عندنا احنا cloud computing، معناها les informations نتاعك، ال travail نتاعك نجم تحطو انت في السحاب، معناها تولي les données نتاعك stockées في السحاب. اي بلاصة تمشي لها السحابة باش تبدا فوقك، juste بال mot de passe نتاعك تحل ال travail نتاعك. معناها ما لازمكش PC وخايف على ال flash disque نتاعك و disque dur externe، وبرا كان طاحت في الماء شنو باش يصير لها، برا كان في باريس شنو باش يصير لها. كل شيء يبدا على ال cloud، اللي هما des places de stockage يوفرهم des entreprises كيما جوجل، كيما الامازون، كيما Dropbox وبرشا. معناها توا هي برشا des sociétés قاعدين يعملوا في الحكاية هذه باش تسهل علينا احنا. انت تنجم تسافر لاي بلاصه، في انت ماشي لامريكا من غير ما تهز معك حتى شيء، juste تهز روحك تمشي تلقى خدمتك كلها في ال PC اللي باش يعطيوه باش تعطيه présentation. باش نوريكم الفيديو هذايا، الاشهار نتاع ال Prezi اللي ان شاء الله تسمعوا. In life, ideas are constant. Every day is a barrage of suggestions, concepts, and proposals. Most get lost in the shuffle, and too many are forgotten. But one remarkable idea is going to spread, light people up, change the world. L'idée نتاع الفيديو هذا اللي يحب يوريك كيفاش من idée صغيرة شنو Inspiration through concept development, to illustrating the story of a lifetime. Prezi is about creativity, the visualization of thoughts in motion, helping you tell stories that get embraced, shared, and take on a life of their own. It is only through the sharing, evolution, and acceptance of an idea by others that its impact can be measured. Ideas matter. Prezi. باهي، شكون يفسر لنا شنو شفنا؟ كعب فريز. Tellement ال logiciel هذا هو يخليك تشوف ال zoom نتاع تصور حقيقة معناته. أي حاجة voilà. واقعية. هو jeu de zoom. حاب يعطيك exemple نتاع ال partage. اي le partage. Voilà, ال partage. وتعدى الاخضر، كل اخضر، فهمتني. هي مرأة هذه حبت معناها تعمل جردة في دارها وعيطت لجماعة يفهموا في l'architecture، في الزراعة، في هذوكم الكل، وجاو هما باش يخططوا لها. عاد شنو؟ تلموا جماعة هذوكم وعملوا لها كيما نقولوا احنا brainstorming ولا ال présentation هذيك على ال Prezi، وكل اللي شافتها على ال Prezi، وبعدها ولات à force اللي هو logiciel قريب الحقيقه، اللي بعد كيف ولاو طبقوها presque كيما اللي في ال logiciel، وعطات معناها résultat باهيه برشا. كيف شافوها جيرانها ولا العباد هكاك، معناها هذيك قوة l'idée، كيفاش idée بسيطة كيفاش تولي قوية للدرجة. Un petit plan اللي توا شكون هذوما اللي معناها idée على ال Prezi كيفاش بدات، idée منين جات؟ هما بداوها ثلاثة عباد اللي هما هذوما، واحد هذا ادم architecte design، وبيتر هذايا كيفاش نقولوا serial entrepreneur، معناها entrepreneur en série، عامل برشا des entreprises. باعث مشاريع. اي، باعث مشاريع ولا مشاريع، والاخر هذا بروفيسور. هذوما جماعة كيفاش بدا؟ هو designer الاولاني وحده هكا قاعد يخدم على كيفاش يعمل zoom في ال PowerPoint. عجبته البروفيسور الاخر، بدا يخدم معاه، و bien sûr لازمهم فلوس ولازمهم شكون يعمل فلوس، اللي هو l'entrepreneur هذاك. مع بعضهم بداو groupe صغير لين من بعد ولاو عائلة كبيرة في العالم الكل، يخدموا à distance زادا، parce que ما يقلقهمش هما. Success story. هي هيك ولاو موجودين في العالم الكل. في تونس؟ احنا نخدموا فيه. ايوه، مثلا تحس كي تولي انت développeur معاهم، تنجم تكونتاكتيهم في داركم تخدم معاهم. تو ما عادش فما limite راهم تاع بلاصه، فما plusieurs autres sites كيما هذايا، كيما WordPress، كيما هكا، تخدم انت في داركم، développer، طبعا في الحكايه، وحتى les meetings و les réunions par Google وفيديوهات وحكاية هذيك، ما عادش حتى مشكل نتاع espace. باهي، بعد ما تعرفنا على ال Prezi، توا كيفاش باش نستعملوه؟ اول حاجة لازمنا inscription par internet. هو يقول قال علاش موجود sur internet؟ مش كان نصبو خير؟ Or les bénéfices نتاع الانترنت اكثر برشا من اللي يبدا محطوط في ال PC. كما قلنا اللي هو تنجم انت تستعمله في اي بلاصه، que ce soit مثلا انت عندك projet تقدر تخدم عليه في الدار، تمشي الخدمة تلقاه زاده موجود، les modifications اللي عملتهم تلقاهم déjà تسجلوا sur internet، تلقاهم في البيرو نتاعك، على ال PC portable، في اي بلاصة تمشي لها، مكتبه عموميه ولا في اي بلاصة اخرى. على ال iPhone وال iPad زاده عندهم application تنجم تصبها وتبقى في اي بلاصة تمشي لها تلقى l'application تاعك. تسافر بالطيارة كما قلنا تلقى خدمتك موجوده، و sécurisée راهو، معناها كي تبدا عندك mot de passe باهيه و adresse mail، c'est bon، ما صارتش حكاية هكا واحد باش يسرق حكايه، déjà هما partagé الناس الكل. باهي، les étapes نتاع l'inscription بالنسبة للعباد اللي ما تبعوش قبيله، نمشيو ل prezi.com، اسمه هكا ساهل. من بعدها نعملو sign up now، ولا كان كما قلنا كان تحب الفيسبوك تعمل فيسبوك، اقل حرج هي اما moins sécurisé، الاخرى plus sécurisé. بعدها نمشيو ال public، نبداو باللي من غير فلوس. كان عندكم فلوس ما يسالش، نجمو تمشيو. ان شاء الله. كريم نعطيهم carte internationale. هلا تو احسن، نعطيكم تخلصوا شوي. بالدولارات. دولارات توجيه او شيء. هاو نعملوا les données نتاعنا هوني، sign up now. ما تنساوش I agree، لازمكم توافقوا عليها. Bien sûr. و voilà. ولا ما لقيناش هذه. اكتب انت. هيك محطوطة، voilà، هكا بالاحمر. Ça y est déjà. يعاود، لا، قال لي version pro، مش مشكل. كل ما كي تعمل inscription على الانترنت ما عندكش مشكل، ديما. نبدأ ببلاش. اليوم في الانترنت تهز كان خدمتك حاجه. خبي غادي كي ايه. كي نخدم عليه ولا نجم نخدم عليه؟ كان شو هو يعطيك version d'essai 30 jours. باهي، تو باش نتعرفوا على ال Prezi encore. نعطيك les étapes اللي تعملهم. Les étapes de base. بعد new Prezi تلقى choose your template. Template معناها l'exemple. هما جماعة Prezi يعطيهم الصحة، خدموا لنا des exemples واحنا juste باش نبدلوا. فما des modèles حاضرين كيما كانوا عندنا في ال PowerPoint. كيما هكاك. ايوا. حاجات مزيانة برشا. وديما يتجدد، ديما باش تلقى حاجة جدد. Une fois اخترت ال template اللي حاجتك بيه، double clic ويبدا هكا، ولا use template ولا يبدا يشرجي هو حتى يحل. واضح. الموديل. هذا l'espace de travail نتاعنا. Click to add text، معناها هذيك باش تكتب فيها. هوني اي، voilà، هو عطيك بلاصه، يعطيك les étapes هذيك ال main idea. ال logo هذاك ديما يقعد موجود. هذاك بلاش، يقعد اللوجو. تتعدى upgrade بالفلوس، تنحي اللوجو هذاك، تحط اللوجو نتاعك انت. فانا accès تولي تحط. لا لا، نحبوا هذاك. ما يقلقش. Axia ازرق، لونه لون Axia. Défiler كيفاش يعرف؟ يقع. يعني تنجم تستعمل اي، هذاك تحط présent، تحط présent يا اما manuel، معناها تعدي كيما هكا idea 2، idea 3، والا هوني تمشي ال partie هذه وتخليه باش يخدم وحده. كيما عملنا présentation boucle، كيما عملناها مع سي عادل هذيك. يقعد 4 secondes يتبدل ال template. معناها هذيك gérable، كيفاش تبدلها، تردها مثلا حاسب 3 minutes، 2 minutes. فيها. هكا عندك هو 4 ولا 10 ولا 20. نعم، كي نبداو في formation كاسحه شويه نقولوا 5 minutes par diapo، لازم يخرج منها بزاف عليه. هو de préférence manuel. اللي باش يعمل présentation. مع معناها لا، مش مش معناتها تعمل les deux à la fois، manuel ترجع بالواحد. هكا ومن بعد حابين هذا هي formation، لازم ال commande تحت يديك ما تظهرش، وانت توصل لاخر الجمله وتعمل كضربه هكا، فهمتني؟ طفي القوت، تتبدل اللغه الكل. باهي، هذه ال template اللي اخترناها. اول حاجه نكتبوا هوني titre، انت باش تتصرف فيه. ما عجبتكش هذيك تعمل supprimer. باهي، les outils اللي باش نخدمو بهم هما شنو؟ هذوما frames and arrows. ال frame هي ال champ، champ انت باش تكتب فيه ويعمل لك عليه zoom، معناها تولي slide هذيك déjà. مثلا ثم المعقفين تصورهم هكا، تتحط هذيا ومن بعد تولي تزومي لي عليها، معناها هذه slide تتحط في ال Animation، يعمل animation. يعمل. فوتو تحب ترجعهم. أي. كيما كنت تعرف شنو. Insert معناها شنو باش تحط انت في ال présentation تاعك. عندك l'image، l'image عندك deux choix، يا اما select file، معناها من l'ordinateur نتاعك، إيه. من l'ordinateur نتاعك تخير انت image وتيليشارجيها من l'ordinateur نتاعك، يطلعها للغادي وانت تعملها resize، معناها ال taille نتاعها تبدلو وتحطها وين انت تحب. حاطينها احنا تعمل عليها zoom، نفس ال modification تاع ال texte لو تصور. نجم زاد هذايا تبدل les dimensions نتاع حاجة، juste partie. Choix ثاني انك تكتب l'image، اسم l'image اللي تلوج عليها على جوجل، هو يلوج لك عليها. مثلا Prezi، خرج لك des images. هذوكم les deux choix نتاع l'image، c'est bon. هي نفس l'image نزيدوا فيها تصويره في داخلها، ال zoom في وسط واحد. تعمل zoom. خاطر هو ال zoom يمشي معك وين تحب. حط في القبه مثلا، القبه نتاع الجامع par exemple. نفس l'image اللي شفناها قبيله، نجمو نعاودو نعملو لها resize. نجم تصورها. يا نسيبني مغربي، باش يضرب. نتاع اخراج. اخراج الله يعمل بالتوفيق. À part les images عندك les symboles ولا shapes، هذا تزاد الجديد هذه. في النظارات على الرقم. هذا كوكب الارض مثلا، باش تحكي على الصخرة تحط كوكب الارض. طيارة. تحط طيارة. نسخهم مع بعضهم. وين الطيارة؟ نظن لي كان ستار فما حد عنده عندك cette présentation تاعك ملصقين ياسر les symboles هذوما. les symboles برشا. هكا ولا من الاول بالكل. تو ظهر لي تطورت الحكايه. بديت باش نرجع. وانا نقول كيف نجيبها مايله الطياره هو. ويعطيك برشا انواع، فما اللي مصور باليد، اللي مصور بالابيض برشا، فما اللي بالاكحل. هي هناك الطياره مش تطيح، نحطها مستويه. عندك هذوما قيوت تصور هناك تاع صغار. وانت حسب ال besoin تاعك عندك shapes، تنجم انت créativité تاعك، معناها هي اللي طلع لك شنو تحب تصور، معناها ما تقعدش limité باللي يعطيهولك Prezi. المفروض تعمل recherche تجبد لك حاجه. اي هذاك ال plus على ال PowerPoint. الحاجات الاخرى اللي تنجم تزيد diagramme، انت حسب les idées اللي باش تفسرها، est-ce que معناها idée تزيد. اي هذوما باهيين يبداو حاضرين، مش هكا حاضرين باش باهيين يسهلونا ياسر حوايج. عندك الموديل هذايا زاد نتاع formule. formule. عشان القبة حكيت فيها. هي هذيك باش تعمل معناها plusieurs shapes كيما هما قالوا، كمثلثات والدول وكل لصقهم في بعضهم وعملوا الحكايه هذي. انت زاد تنجم تعمل حاجه من مخك، مش juste اللي عطيتهم. هذا ال texte و déjà فيهم ترتيب، حتى هما يتحطوا في ال liste نتاعك. هذايا كل دورة فيها خطوة وحدها. كل دورة فيها idée، و déjà الدورة هذيك تنجم تعمل فيها zoom وتزيد حكاية وتعمل دائرة أخرى وأنت ماشي. dynamique اكثر من الاخر. لا حلوة لما هذه الكل فوق خاطر هو. les sept diapos تاع ال PowerPoint نجم نحطهم في page واحده وتكبر، واللي diapo اللي حاسب تكبر ويتلقوا فيك جماعه. أي. تحب تتعمق فيها، التعمق هذاك يكون معناها تحس زاد أكثر، هذه مصر. zoom in. باهي، تنجم زاد تزيد YouTube vidéo، juste تحط ال lien تاع الفيديو هذاك، هو وحده يتيليشارجيهولك ويحطو ال page كيما الفيديو اللي تفرجنا عليه قبيله، كيما هكاك juste حطيت ال lien حطوا لي غادي. كيف انت تيليشارجي l'application تاعك نهار ال présentation يصبوهولك معاه. حط جيبيو. عندك زاد شنو اخر؟ Add background music. تحب انت في ال présentation تاعك وانت ال présentation فما musique وراك قاعده تخدم، نجم هكاك تحط، ساعات يعملوها هذه، تحط غادي ال présentation قاعده. اي حسب. باهي، كان هذه بالنسبه للحاجه، كان انت عندك ال compte upgrade هذاك اللي بالفلوس، نجم تحط تسجل انت صوتك قاعد يفسر في ال formation تاعك وتحطها en même temps مع ال présentation، تخليها تمشي هكاكا ويفسر، كيما زاد les vidéos اللي تبارتاجيو على الفيسبوك وكل les commentaires اللي يبداو يفسر لك في حكايه، يحط لك l'explication اللي يسجلها وحده ويحطها. Bon، انت تنجم زاد تتحايل عليه، تسجلها وتحطها as background music وتمشي هكاك. نجم جد تهز حكايه من from PDF file ولا هذه from ال desktop نتاعك. كملنا من هذيا. هذوما كيف انت ما عجبتكش الالوان نتاع البلاصه اللي تخدم فيها هذيك تحب تبدل. ارابيسكي. اي ارابيسكي. تبدل هكا وزيد بالاسامي urbain ولا élégant ولا مثلا صيف سمر. شوفوا واش باش يعمل. تو باش نشوفوا. هكا. juste تنزل انت، هو يمشي ويجي. اي، انت عندك البلاصة هذيا، انت tu navigues في هذيك، تنزل على اي وحده فيهم يزومي لك عليها. باهي، تو احنا عندنا هذوما هذا الترتيب اللي en principe اللي عندنا، باش يمشي هكا ومن بعد هكا ومن بعد هكا. انا ما عجبنيش الترتيب هذاك مثلا، شنو نعمل؟ نرجع كل شيء، نعمل edit path. تهز واحدة بلاصة واحده، تبدل. déjà هاكم ال numéro هذه باش يجيها الاولى، deux. deux هاي الاولى. deux هكا، trois انت. وكيفاش تبدلهم؟ تبدلهم juste. تهزها، تهز، تهز. اه، c'est bon. juste هكاك simple، حطيت هذا يتبدل automatiquement ال numéro نتاعها. مثلا انا حاجي بهذايا باش نعمل عليه modification، نمشي له هون، ننزل عليه، ننزل على النجمة هذيك. باهي، نحب نعمل animation في هذاك، نحب من الاول ما تظهرش اكثر، ننزل عليها واحد animation، وقت اللي يجي هو ال slide هذيك باش يجي يلقى فارغه، ومن بعد باش كيف ننزل بال commande باش تجي اكسل هذيك ال animation كيما نتاع ال PowerPoint، flèche يجي وبعد انت développer هذيك انت من الحاجات اللي حطيتها. ما عجبتكش واحدة، juste تعمل supprimer، فسخ. supprimer. ولا تفسخهم الكل. كي تغشش. وهذه undo معناها كلي contrôle Z، كلي عملت حاجة ما عجبتنيش ولا هو يبدا automatiquement يبدا ي enregistrer، saved at في الوقت هذاك تسجلت، معناها في mesure تقص عليك الضغطه، خدمتك موجوده، ما صار شيء. هذه grosso modo معناها. نرجعو لل présentation. بعد ما تعرفنا شوي على ال Prezi، هو اكثر من هكا bien sûr، انت تبدا تخدم فيه وتبدا تبدا شو تجيك هكا les idées، علاش ما نعملش هكا، علاش مش هكا. باهي، تو كملنا ال travail نتاعنا وعجبنا اللي نخدمو فيه، نحبوا نتيليشارجيو. من الحاجات الباهية معناها نتاع ال Prezi هي نجمو نخدمو ensemble في نفس ال projet نتاعنا، مش انا نبدا نخدم في ال PowerPoint مثلا وعندي صاحبتي باش نعمل معاها présentation، نبعث لها تقول لي لا ما عجبتنيش هذيك، تبدلها، من بعد يوليو لي plusieurs fichiers باسامي 1 2 3 4، برا لوج عادي يعني منها شنو. ديما version. ولا version. نبدلوا في بعضنا، V0 V1 V2، version le 13، version le 15. هذه l'idée نتاع ال cloud computing اللي حكينا عليها قبيله، اللي كل شيء يبدا في السحابة نتاعنا، واي modification تصير à temps réel عند الاخر اللي يخدم معاه. claim ولا cloud؟ cloud. سحاب، سحاب، cloud. انتم ترى الناس الكل. هكاك. باهي، باش نبارتاجيو، كيفاش يصير ال partage؟ à travers يا اما LinkedIn ولا par mail ولا فيسبوك. وعندكم فكرة عن LinkedIn الساعة شنو؟ باهي، LinkedIn هو réseau social كيما الفيسبوك اما professionnel، معناها تلقيش فيه الزغزغ معناها صح. تاع الزغزغ. نوريكم exemple نتاع ال compte نتاعي، تحط CV، تحط les organisations تخدم فيهم، تلقى زاد les sociétés internationales ولا اللي في تونس. هذا اللي موجود في LinkedIn، اما احنا نعرفوا كان خيطوا اسامينا ونقبلوا les invitations. خيطوا اسامينا، اكثر من هيك ما نستعملوا شيء. هو نجم يفيد في برشا حاجات، خاطر باش تلقى des profils من العالم. لا والله فكره، انا ديما je pose la question، شنو هي الحكاية هذه؟ كل مرة يطلع لي واحد نحب نعمل ارتباط بك انت، مرحبا بك، تفضل. تقبل وكان. نقبل والسنة نشوفه، كان لقيته مضخم شوية نقبل، انا متاكد. باهي، كيف تعمل partage؟ ال méthode الاولى انك تبارتاجي انت وال personne الاخرى وتخلي تعطي l'autorisation باش هو يعمل modification. واضح. انت تعطي l'autorisation. ال méthode الاخرى juste تبارتاجي له باش يشوف هكا هو وتبدا انت مسكر عليها، sécurisé. باهي، بالنسبة لينا احنا puisque نخدمو بلاش، عندنا الحق كان فيه. واضح. الجماعة الاخرين ينجم يسكر عليها. ليش؟ و juste لو في حضروا الخدمة هذه جديده، فهمتني. هوني تبدا publique، معناها يشوفوها العباد الكل، عجبتهم زاد تنجم انت تعمل présentation. لا، شنو publique؟ يشوفوها كان الناس اللي عطيتهم autorisation هكا. هذاك. Malheureusement بالنسبة اي انت تبدا تخدم، انا نخدم في présentation هنا نتاعي، نجم واحد هكا متعدي يلقى يحط يده في العجينه. ما ينجمش يبدلها هو، اما juste ينجم يشوفها وكان عجبته ياخذها ويعمل modification على روحه وتتسجل له في présentation. لا، ما تحضرش روحك يا توفيق، ما تساعدش الحكايه. ايه، هي ما تقلقش خاطر شو présentation نتاعي مش باش يدخل فيها حتى واحد كيف انا نعطي l'autorisation. لكن هذه plagiat، انا ما نحبش نعطي ال présentation تاعي. هي ما تحبش العباد يشوفوها كيك. ابعث لي نرجعوا version 1. ولا يلزمني 14 دولار. هكاك. هكاك، والا بعد ما كملتها تيليشارجيها وتفسخها، انت ما عادش يشوفها حتى واحد، juste خدمت بها انت خدمت. اه، في لحظتها وكهو. نخدموا وقت العباد ما تكونكتيش، عصب لا لحد 7 تاع الصباح يكونكتي حد. هي en fait قبل كانت موجوده، معناها انت tu sélectionnes شكون توري شكون ما توريش، وكل عادة كيف هما حبوا يربحوا شوية فلوس مساكن عملوها هكا. مساكن، مرات سوسة وقرعه كبيره. باهي، عندنا حكاية اخرى تسمى present remotely. Remote معناها يتحكم. باهي، انا مثلا في ال présentation تاعي نحبك انت تعطيني رايك فيها. باهي، كيفاش نحكيو؟ بالتليفون ولا باش نحلو سكايب ونبدا نقول لك شوف هذيك، تقول لي انا على اليمين ولا على اليسار؟ ما تنجمش. عاد شنو نعملوا؟ Partage نتاع ال présentation هذيك، ويبدا انا تشوف ال curseur نتاعي معناها وين يتحرك، ونقول لك امشي لهذايا، شوف هذه، شوف هذه، تبدا تشوف و déjà تطلع لك معناها مثلا التصويره نتاع l'utilisateur هذاك وين موجود في الوقت الحالي وشنو يوري لك في الوقت هذاك، وانت تبدا تعطي في رايك، اي هكاك c'est bon، لا مش c'est bon. اي، ما يبدا حل الكاميرا نتاع الواحد. لا، ما لا، من غير كاميرا انت. معناها كان curseur نتاعو. ولا باش تجيك هذايا ويجيك curseur وين ماشي يتحرك. Déjà نوريكم. Curseur 1، curseur 2 وهكا، اذا كان فما زوز ولا ثلاثة داخلين. اه، هما اي ينجم ياخذ حتى 30 واحد. اما شنو مش curseur يجيك تصوير هو نتاع l'utilisateur اللي كيما حطيت. ويبدا يتحرك. اه d'accord، تصويره تصويره تولي curseur. هو ان شاء الله. هذا exemple على جماعة في société يخدموا في produit. Artfon's a company based in Nashville, Tennessee, and we are making next generation musical instruments. The Artiphon vision is to create possibilities for people's musical process that they never had before. And as we continue to deliver more products, the need to collaborate and innovate is just going to get stronger and stronger. Prezi feels like it's an innovation tool that was built for us. I started using Prezi with grad school and then as a professor. I would use it to organize my own thoughts and transitioning to business. We use it as a whiteboard space to really share ideas and have a single space that we can go to brainstorm and clarify. I'm actually based in New York. Being remote, we're relying on Prezi to help us feel like we're in the same room when we're working. It really augments that conversation that we're having verbally with something we can do visually together. You get that sense of where they're looking on the page, how they're moving around, the types of creative interactions that you get with a real person in a real room. Prezi provides that space where we can collaborate on ideas in real time. We've used Prezi for brainstorming design ideas, pitching to investors. It's the best way to show musicians or potential partners up-to-date, brand new concepts and designs that we have going on every week. Prezi's been part of our process from that first brainstorm all the way up through that. Feel like we're in the same room when we're working. To help us feel like we're in the same room when we're working. بديتو max 30 personnes، ويخرج لك هو وين يحوس قاعد، معناها وين ال curseur نتاعو قاعد، باش يقول لك مثلا هذه اللي ما عجبتنيش، يبدا يعرفها وين. اذا كان حاطط image مش حاطط، باش يطلع هذا اللي حاططها. باش يطلع اسمه. L'identité نتاعو باش تطلع اللي حاطط l'identité. الحاجة اللي Profil. هذاك بالنسبة لل partage. بالنسبة les bonus، معناها les offres اللي عاملينهم ال Prezi. هذوك. بعد انت تخدم معاهم ولا معانا؟ انا تعطي حقه ال Prezi desktop 30 jours version d'essai، كيف تصبها تحاول معناها تلقاها من غير انترنت، نجم تخدم خدمتك انت، profite تخدم برشا حاجات كان تحب. الحكاية الاخرى، انت مثلا عندك ثلاثة اصحاب، بعثت لهم قلت لهم بربي يجيو يخدموا في ال Prezi، كان هما ils ont accepté، Prezi باش تكافئ كيفاش؟ تعطيك 3 شهور تخدم بال upgrade بال pro. بالفلوس، اي. بعدك ناس امورنا. الحاجة الاخرى، فما Prezi Awards 2013 بالنسبة للسنه، يخيروا كل عام انهي احسن Prezi تعملت في العالم الكل ويعطوها مكافاه. احنا كنا سمعنا به. خلينا اي، مازال هو 5 jours هكاك، علاش لا؟ معناها واحد حاجة مزيانه ونصوتوا له الكل. بال vote؟ اي bien sûr، بالجيل معناها. تو نوري لكم من بعد، ننزلوا على ال Prezi تجيكم. donc هكا انت خدمتك تولي publique، هكا الناس الكل ينجموا يشوفوها. حاجة بالذمه. ما انت حاجة تخاف عليها، معناها ما تحبش les informations فيها، تصبها وتفسر. يعاونوك جماعة Prezi، عندهم des tutoriels على اليوتيوب فيهم من basique niveau avancé، تلقاه يا اما تمشي ال Prezi لل learn and support، غادي تلقى les vidéos من niveau zéro حتى شو انت طالع هكاك. توسع معناها بشوي بشوي. اي، توسع عليهم بالك شوي بشوي. عادة تمشي لل chaîne غادي تلقاها Prezi، تعمل subscribe هوني وتلقى اللي معناها من اول ما تعملت ال chaîne حتى توا les vidéos اللي حطوهم الكل، فيها les tutoriels، فيها معناها الاشهار، فيها اي حاجة عملوها جديدة على ال Prezi. والا نرجع بلايص بلايص كيما هكا، تعمل عناوين وتنزل على العنوان يجيك ال lien انت في présentation تاعك. نجمو زادا نمشيو الاكثر فيه واحد صاي ما عادش عينه في اللي بلاش تعدى الاخر. شنو الحاجات اللي فيه؟ اللي يعطيك stockage، معناها espace de stockage اكثر من 100 ميجا بايت ل 500 ميجا بايت. عندك premier support اللي هو answer in less than a day، عندك مشكلة تبعث لهم مشكلتك يجاوبوك في اقل من نهار، خاطر تسمى معناها affaire كبير، خاطر هما تصور انت قداش من utilisateur في العالم باش يهبط عليه في الوقت هذاك، لازم هو يجاوب، تسمى حاجة باهيه برشا. use your own logo، تتنحى ال Prezi هذيا وتحط الاكسي في بلاصتها. private presentation، choose who to share with، هون لا، public. واضح. هذيك المشكلة بالنسبة هذيك شوية هكا upgrade، هذه pro بالنسبة لل professionnel، خاطر هو يخدموا بيرا في ال business ما تساعدهمش خدمتهم يشوفوها العباد الكل، bien sûr. عندك Prezi desktop، معناها تصبوا على ال desktop نتاعك ويقعد لك à l'infini. private presentation كيما الاخرى، use your own logo، premier support و 2 gigabyte storage space. هوني اكثر ال stockage bien sûr، اكثر من 500. 2 جيجا. 2 جيجا. 16 كام. باهي، الحكاية الاخرى زاد اللي يعطيها اللي احنا on peut se connecter au monde. كيفاش؟ نمشيو لل explore، الناس bien sûr تحب الحاجات اللي تعجب الناس، تولي تاخوها وتعمل عليها modification تاعك وت présenter ها انت. يعطيك des exemples، تبقى توسع عليهم بالك وتاخذ les idées من عندهم، تشوف العباد شنو عملوا والنقطة، تلقى معناها حاجات أخرى تنجم تزيد تتعمق فيها. تحب تزيد تتعرف على ال team نتاعهم، على شنو les objectifs، les visions، ال mission نتاعهم. كان فماش خدمة تنجم تخدم معاهم. ال products نتاعهم، عندهم Prezi desktop، عندهم Prezi for iPad و iPhone.